السلام عليكم. موقع عصافير وهو منصة تعتمد آخر الأبحاث والدراسات في مجال تعليم اللغة العربية لتجمع بين المحتوى الإبداعي المتميز للأطفال والمصادر المفيدة للمعلمين لمساعدتهم في وضع جميع الطلاب على طريق النجاح. عند الدخول على الموقع ستجد 5 مستويات. المستوى الأول مستوى مبتدئ، والمستوى الثاني مستوى متوسط، والمستوى الثالث مستوى متقدم، والمستوى الرابع مستوى متقن، وهذه الأيقونة لجميع المستويات. عندها ستجد 4 خيارات، وهي اقرأ وارسم والعب واسمع. عندما تختار مستوى مبتدئ وتختار اقرأ، ستظهر لك مجموعة من القصص التي تفيد الطفل في تعلم اللغة العربية. كما تلاحظون سنختار مثلا هذه القصة أو هذه. عند الضغط عليها ستجد كل ما ينتقل من مكان إلى آخر، يطفو مثل قارب، ويسير مثل سيارة، ويطير مثل طائرة. وعندما تختار خانة ارسم ستظهر لك نافذة الرسام. حينها ستجد في هذا الخيار مجموعة من الأشكال التي من خلالها يستطيع الطفل أن يلونها. مثلا سنختار هذه الصورة ونضع اللون الأصفر، وهنا الأحمر، وهنا مثلا البنفسجي، وهنا الرمادي. وعندما تختار نافذة أو خيار العب ستظهر مجموعة من الألعاب. سنختار مثلا هذه اللعبة، أوراق عمل متطابقة، مثلا الاختلاف الفاكهة والاختلاف الكرات والاختلاف الأشكال الهندسية. حينها سيطلب منا تحميل هذه الورقة كي يبدأ الطفل في الاستمتاع في هذه اللعبة. عندما تختار اسمع ستظهر لك نافذة فيها مجموعة من الأغاني التي تفيد الطالب أيضا في اللغة العربية. أغنية الأشكال مثلا، وأغنية الألوان، وأغنية الحروف الأبجدية مغناة باللغة العربية الفصحى. وستظهر مثلا أيام الأسبوع، الوقت، الشهور والسنة، أغنية الخضروات وأغنية الحيوانات، الوزن باللغة العربية، الماضي والمضارع. ستظهر مجموعة من الأغاني في مستوى المبتدئ. وحينما تضغط أو تختار مستوى المتوسط أيضا ستظهر لك ستختار اقرأ، وتظهر لك مجموعة من القصص ذات المستوى المتوسط. وتختار مثلا سنختار هذه القصة، يتخيل النخلة. هنا يتخيل النخلة، ويستطيع الطالب أن يرسم النخلة في هذا المكان. حينما مثلا يختار ارسم في المستوى المتوسط، ستجد بعض الرسوم تكون دقيقة نوعا ما، مثل هذه الرسمة. تختار مثلا هذه النجمة، وتختار مثلا هذه النجمة في هذا اللون، وهذه النجمة مثلا. يوجد في هذا المستوى دقة تفوق المستوى المبتدئ. وحينما تختار مستوى المتقدم مثلا وتختار اقرأ، ستظهر لك قصة وارسم. ستظهر أيضا لك بعض الرسومات التي بها دقة أكثر وأكثر، والعب مثلا. وهلم جرى مستوى المتقدم أصعب من مستوى المتوسط والمبتدأ. وعندما تختار مستوى متقن ستظهر لك اقرأ طبعا كما هو موجود. هذه القصص ذات المستوى المتقن أصعب من المستوى المتوسط والمتقدم والمبتدأ، والكل مزيج من المستويات. طبعا كما ترى ارسم والعب واسمع. للاستفادة من هذا الموقع يجب عليك أولا إنشاء حساب، ويمكنك الدخول على الموقع. طبعا من خلال هذه النافذة نستطيع أن ننشأ الحساب والدخول على الموقع
دخول كمعلم أو دخول كولي أمر. نحن الآن سندخل إلى الموقع كمعلم، نضع طبعا بعد الاشتراك نضع هذا الحساب، وعند الدخول ستظهر لك هذه النافذة. يستطيع المعلم متابعة تلاميذه من خلال دخوله كمعلم إذا كان معلم، وإذا كان ولي أمر يستطيع أن يتابع ولي الأمر أبناءه من خلال الدخول على هذه الصفحة. طبعا ستجدون صفوفي، وعند النقر عليها ستجدون الأسماء الطلبة المتميزين الذين وضعهم المعلم في قائمته، وستجد المهام التي يكلف بها المعلم تلاميذه في الفصل. مثلا سنجد مجموعة من التكاليف أو المهام التي قام المعلم بوضعها باسم التلميذ وبصفحته الرئيسية. طبعا هذا نص المهمة المرسل. عزيزي الطالب، لقد قام معلمك بتعيين قصة لك لتقرأها. يمكنك القيام بقراءة القصة والإجابة على أسئلتها من الرابط أدناه. وضع الرابط هنا. طبعا لا نستطيع أن نفتح هذا الرابط لأننا دخلنا كمعلم ولم ندخل كولي أمر. طبعا عند طبعا صفوفي تحدثنا عنها، والمهام وموارد مفيدة. هذه الأيقونة فيها استراتيجيات مقترحة، استراتيجيات علمية مثلا في الصف، تصنيف لعدد الصفوف، أجمع صنف، واستراتيجيات عملية في الصف، طيف المعاني. تضع بعض المهام التي تستطيع أن تختبر الطالب بها أو أن يراجعها في البيت، مثل استراتيجية ممتازة لإثارة المفردات وترسيخ فهم أعمق للكلمات ومعانيها. تعلم كيف تطبق هذه الاستراتيجيات مع أطفالك وفي صفك. لقراءة الترجمة العربية للفيديو يرجى الضغط على زر في أسفل الفيديو. هذا الفيديو يوضح موارد مفيدة. أوراق عمل. يستطيع المعلم أن يضع أوراق العمل مثل الكتابة، الحرف الناقص، والاستيعاب، ربط المعلومات، والاستيعاب الفكرة الرئيسية والتفاصيل، والفكرة الرئيسية والتفاصيل أيضا. هذه الصفوف مجموعة من الصفوف. المفردات من أنا هنا كما تلاحظون. طبعا لا أستطيع أن أنقر عليها. إن نقرت يطلب مني كدخول كولي أمر وأنا داخل كمعلم. وهنا قواعد اللغة العربية، مفرد مثنى جمع، مجموعة من المهام التي وضعها المعلم للطالب. أوراق العمل. طبعا كما تلاحظون أوراق عمل. يمكن للمعلم تصفح أوراق العمل في هذه الصفحة وفقا للمهارة التي تنميها أو الموضوع الذي تعالجه، لتسهل له الوصول للموارد المختلفة التي يمكنه استخدامها في الصف. كما يمكنه إرسال أوراق العمل للطلاب. يستطيع أن يرسل لهم أوراق العمل على حساباتهم الخاصة ليقوموا في البيت في أداء المهام الوظيفية الواجبات. طبعا دليل القصص. عند النقر عليه ستظهر مجموعة كبيرة من القصص. مثلا قصص الحروف، ستجد مجموعة كثيرة من القصص الحروف. وعند النقر على الفصول ستجد طبعا مجموعة كثيرة من الفصول، فصول الشتاء وفصل الخريف وفصل الربيع والعالم من حولي. ستجد مجموعة من القصص التي يستفيد منها الطالب عند قراءتها. طبعا هذا الموقع جميل جدا وأنصح فيه أن يستخدموه الطلاب والمعلمين لكي ينمي مهارة الطالب. ودمتم سالمين.